يا باشا معاك محمد ممدوح من كحك فتحية. كحك ايه؟ كحك فتحية. انت بتتكلم جد؟ كحك فتحية؟ اه كحك فتحية عندنا هنا؟ موجود عندكم والله انا قدامك اهو. كحك فتحية بتاعت الجوايز؟ ايوه اللي بتنزل كل سنة في العيد بتوزع كحك ويطلع فيه جواز. طبعا هي دي حاجة تتفوت. اتفضل جرب خد معاك كحكاية. أي واحدة خدها؟ أي واحدة. بس ثواني بعد إذنك قبل ما تجرب لازم تقول الشعار ولازم أصورك صورة. الشعار أيوه حافظ يا أستاذ الشعار. حلوة يا كحكة يا مدورة. فتحية دايما منورة. حافظ يا أستاذ. الله ينور الله ينور الله ينور. اتفضل. تمام كده كل؟ بسم الله الرحمن الرحيم يا رب. مع كحكة فتحية هتعيش عيشة هنية بجد مش بهزر. اتفرج الله ورقة أهي. بسم الله الرحمن الرحيم. في ورقة أنا شفت ورقة أهي. بشير خير. رزقك. مبروك كسبت هدية 200 جنيه. 200 جنيه ده صحيح؟ ايوه يا فندم كسبت معانا 200 جنيه. 200 جنيه صحيح حقيقة؟ ان شاء الله. اتفضل يا فندم. انا بصراحة لا انا كده صدقت. انا كده صدقت. لا دي حقيقة. انا كسبت من تحت فتحية. بس انا هحاول هحاول التيكت. لا انا كسبت من تحت فتحية. دي حقيقة فعلا. تحت ايه؟ تحت فتحية. كسبت منها 200 جنيه. ايوه. انتوا عندنا هنا في البلد؟ عندنا مش مصدق. انا كسبت 100 جنيه كانت واحده وكسبت 100 جنيه. طالع من البيت امي بتقول لي ربنا يوفقك ولاد الحلال. يا فندم كل يا فندم ده خاطر عيد والله يا حاجات كسبت. بص يا استاذ بص يا استاذ كسبت والله. انت كسبت 200 جنيه؟ لسه كسبت 200 جنيه. انتوا بتشتغلونا يا جماعه. لا انا سويت له اهوت وطلعت له ورقه مبروك كسبت 200 جنيه. يعني انا لو خدت واحده من دول كلتها اكسب 200 جنيه. ايوه انت حظك. الفلوس فوري لسه واخدها والله. يعني ارزاق فانت ممكن تكسب. بالراحه عشان لو فيها ورقه ولا فيها حاجه ما تتباعهاش. كسبت حاجة؟ ده اتفرج انا شايف ورق. الله هو حظ فعلا. انا شايف ورق. كام؟ كسبت ايه؟ 200 جنيه وربنا. 200 جنيه برضه زيه؟ اه ربنا 200 جنيه. ده فتحية السنة دي مولعاها. لا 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 لا. رزق رزق اتفضل. بتتكلم بجد من الاخر بتشتغل والله لا بجد. والله انا خدتها خدها. خدها بالله. لا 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 فتحية السنة دي مولعاها. السنة دي فتحية عاملة شغل جامد. خدها والله مش هتاخدها تاني. خدها والله. طالع من بيت امي بتقول لي ربنا يوفقك ويا الحلال. انا مش مصدق والله. والله انا مش مصدق. الله يديك الصحة يا رب. الله يخليكم يا جدعان. ممكن اجرب ده موضوع ده موضوع جامد. انت عايزه انت ممكن انت بتساله وتقول له ممكن اجرب. يا استاذ في ايه؟ ده فتحية فتحية. لا مش هينفع يا عم روح بس. يا عم الحمد لله كسبنا. عشان غيرك برضه عايز. 200 جنيه الحمد لله. عشان غيرك يجرب. معلش. ممكن اجرب. اتفضل اتفضل. انت عايزه ايه انت عايزه؟ يا فرج الله كسبت ايه يا استاذ؟ طلع لك ايه؟ مفيش حاجه. قول كمل كمل الورقه تبقى جوه. ممكن تبقى اخر حته. انت ما تسمعش البرنامج بتاعهم ولا ايه؟ كمل. ما كسبتش؟ لا. مش هتقول انا كده كمل بلع كده ممكن تكون عامل زي كده؟ لا ما فيش دي؟ لا. طب يا استاذ مينجو ينفع تديله مره كمان؟ لا يبقى تمشيها تقول لي يا عم معلش احنا كسبنا هو يكسب. طب معلش ممكن مره واحده؟ كمان مره كل الشعار لازم اصورك صوره. كل الشعار الاول ثواني عايزك. كل الشعار الاول شعار يا حلو. عايزين نطمع يا استاذ. كحكه مدوره فتحيه دايما منوره. قولها قولها قولها. ده الشعار قبل ما تاكله. يا حلوه يا كحكه مدوره تكسب النوبات. فتحيه دايما منوره. طيب يا راس الخطر ايه؟ يا حلوه كحكه مدوره فتحيه دايما منوره. الصوره بقى منوره ومنوره. الصوره بقى منوره. حطها كده عند وقت منوره. هي منوره شويه. لا لا على جنب كده. ايوه اعمل كده سمايل كده. ايوه حبيبي كده جوز البطن. ايوه اتفضل كل يا باشا. والله العظيم ربنا يكرمك وممكن تكسب النوباتي. راح بالراحه سمي الله كده. قول يا عم اخر حته ولا حد اخر حته ممكن تلاقي. سمي الله كده. مش حاجه بقك؟ مش حاجه بقك؟ ما جابتش معاك خالص؟ ازاي ما كسبش؟ ماشي انا زي بصراحه قدامك كسب. قدامك الاخ كسب. انا مش بيدي بصراحه. انت اتنين دلوقتي. انت راجل على كسبتهم. كسبنا وفي تاني مفاجاه. اه مفاجاه كبرى بقى. خصم على الكحك كمان. عروض على الكحك يعني كسبنا وهيبقى في خصم عليه. أيوة. كمان الكحكايه اصلا بتاعت كحك فتحيه الوقفه واحده بوقفه 100 جنيه. ايوه دي عارفينها. مع الخصم الكحك ب 50 جنيه. 50 كمان؟ ايوه يعني خاص يعني كحكايه المفتاح يعني فتحيه ادفع و50 جنيه بس. يعني انت كسبت يعني احنا كسبنا 200 جنيه هتدفع منها 50 وانت كسبان 150 جنيه واكل كحك فتحيه. أيوة. انا هدفع 50 جنيه. الله ينور. انت كده تمام فعلا. ده ايه المكسب ده؟ 50 جنيه كده؟ 50 استاذ 50 منه. والكحكايه ب 50 جنيه؟ كنا الحته ام 200. لا يا عم خد ال 50 جنيه بتاعتك. خد خد ال 50 جنيه بتاعتك. ربنا يبارك فيها يعني الحاجه فتحيه. لا ده كحك فتحيه ال 50 جنيه بتاعتك. مش مشكله يا عم ده انت كحك فتحيه. خلي بالك ما تحسبش.
يعني كسبت 150 يعني جنيه وكلت كحكه فتحيه. كسبت 51 تمام 50 وفي غيرك ما كسبش وهيدفع ليا يا عم. امين الكلام بتاعته ايه؟ انت بالله خلاص انت عايز تعمل ايه يا كحكتيه؟ ليه يا باشا؟ ايوه ما الكحكايه يا استاذ ده عار. ايه اللي ايه يا باشا؟ ده كحكه فتحيه. ده بيقول لك كحكايه ب 50 جنيه. انت عارف يعني ايه 50 جنيه؟ كحكتين ب 200 جنيه؟ ايوه الكحكتين ب 100 جنيه. الكحكايه ب 50 ب 100 ولا 50؟ يعني الكحكتين ب 100. قلت لي جرب معانا شركه فتحيه يا باشا. ايوه ما انت ما هي الكحكايه معروفه. هم اكلوا كسبوا من الكحكايه ب 100 جنيه بتنزل ب 100 جنيه. انا اعمل لك ايه طيب؟ لا في دعوه ام ده خلي بالك. اه لا الحمد لله من الاخر. انا جاي دلوقتي خدت 50 جنيه كامل كحكايه و50 جنيه كامل كحكايه. يعني عايز منك 100 جنيه ثمن كحكتين اللي انا اكلتهم عشان حاجه فتحيه. لا ازاي يا جدعان ادفع 100 جنيه في كحكتين؟ انا ما اعرفش. ايوه ب 50 جنيه. بص يا باشا فتحيه دي كان لها قصه اصلا قديمه يا عم. الله يكرمك ولا بس يا حاج فتحيه. عارف الله يمسيك بالخير يا حاج فتحيه. انا بجيب العلبه ب 50 جنيه واحنا دفعنا 100 جنيه في كحكتين كلتهم. شيلي كده يا باشا. ايه يا استاذ؟ احنا الصينيين ده عندنا فلوس. ماشيين. انت عايز 100 جنيه بس تقدر يا استاذ فلوس. احنا كده غلطنا ان احنا حيينا عليه ان هو يديله الثانيه. احنا ظهر غلطنا لما اتحايلنا عليه. اقسم بالله انا طلعت اهو. ماشي يا باشا بعد اذنك مشيني. يا باشا طب ادي الراجل فلوس. لا لا مش عايز حاجه. بعد اذنك استنى بس يا استاذ. استنى بس يا عم. بس يا عم. استنى بس يا عم. ازاي يا عم؟ يا عم بس يا عم. يا عم ما تهزرش بقى. سيبني بقى كده. سيبني بعد اذنك. يا عم سيبني. يا عم سيبني دلوقتي علينا النهارده. الحاجات اللي انت طلبتها كلها اللي انت جيتها. يا عم حلك مني بقى. بس لا ابعد انت عنه عشان بيشوفك بتزاوي. ابعد انت عنه. هو بقى كده اللي انت عايزه. يا عم بس انا بجيب العلبه. يا عم انت لسه ماسك بتاع مكسر والله. اللهم صل على النبي. مش كده كحكتين خلاص يا عم. ما تتكلمش انت زيد. احنا كنا بنرقص خاطر ايه؟ حلوه كحكه مدوره فتحيه دايما منوره. الصوره بقى منوره ومنوره كده. الصوره بقى ما كسبتش؟ لا مش هتغلط. استنى كده كمل بلع كده. ممكن تكون عامل خاص الكحكه ب 50 جنيه. ب 50 كمان؟ ايوه يعني ازاي يا جدعان ادفع 100 جنيه في كحكتين؟ مش عايز حاجه. استنى بس يا استاذ. استنى بس.